والله يا أخي العزيز، ولو أنت تصلي علي الصلي، بس أنا عندي قصائد درامات هواية. بس قبل كل شيء أريد المايكيرة تجي بس شوية تلطف لي البوشرة، لأن بوشرتي شوية، عارف أنت أسبوع صار لي ما سبحة. بس يعني تجي. أنت شلبت ويا الماكيرة؟ شلبت؟ يا أخي أني دا أقول لك لازم هاي. وجهك ما بي شيء. يا عمي مطبق مطبق، جيب لي حادلة، جيب لي الماكيرة. يلا بسرعة نريد نكمل. شو أستاذ؟ طلبتني؟ أنا مو بس طلبتك، أنا عشيرتي كلها طلبتك، بس أنا كنت قدام. أروح لك فدوة يا قلبي لا تهوى. شهوة بعد أهوى منه، لا إلا قلبه لا ما يهواك. أهوى منه. شو؟ أقول لك مو رقمك الثلاثي ولا مو اسمك الثلاثي ولا شو بدك استاذ؟ رقمك مو كل ساعة رقم. يا اخي يا المخرج اسكت، انا ما بدي اسمها واللقب، انا بدي رقمك. انت لا تردي لي 07702 تكه 1. ما بيصير، ما يصير كباب. الك وحشة، الك وحشة. اي بالله اني مستريح، عدوك بالريح. يلا عيني خلينا موضوعنا استاذ. 1 2 3.